السلام عليكم، رمضان مبارك، الله يكملوا عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله، والله ييسر لكم، الله يعاونكم، الله يفرجها عليكم، والله يفاجئ عليكم، والله يتقبل كل واحد فيكم. اليوم جينا باش نهضروا على واحد الموضوع ديال هذا الموضوع عاوتاني وقتلتينا بمواضيع، وعاوتاني كل حموده علاش كتبين لنا غير السلبي؟ شواتي ازمور، واش ما كاينش الايجابي في هذه المدينة؟ اي اخويا ما كاينش الايجابي في هذه المدينة. حنا في مدينة ازمور عايشين عيش الدبانه وسط البطانة، ما كاينش البديل اللي ممكن غادي نجي عندكم ونقول لكم السلام عليكم مرحبا بكم في هذا الفيديو كذا. حنا في ازمور غير مخبين، حنا في ازمور غير عايشين مع بعضياتنا وكنكملوا بعضياتنا وكنواسيو بعضياتنا. اليوم جينا باش نطرقوا لواحد الموضوع ديال هذا الموضوع اللي هو مصب نهر ام الربيع. لا زالت دار لقمان على حالها، لا زال الوضع كما هو عليه، لا زال يعاني مصب نهر ام الربيع. المسؤولين ديال وزارة التجهيز، المسؤولين اللي ساهرين على هذا الموضوع هذا، لا زالوا نائمين، مازال باقيين ناعسين. حنا ما بغيناش نفيقوهم، حنا ما بغيناش نديرونجيهم، مازال الوضع كيف ما هو، مازال الحلبة ديال التبوريده جاهزة لتنظيم شي موسم ديال التبوريده ينظموه هنايا. علاش ما تكون زعما مزيانه؟ ها هو زعما البلاصة عالية ديال الكراسة فين يجلسوا الناس الرؤساء والناس المسؤولين زعما، والناس اللي عندهم القرايديه وداك الشيء يجلسوا في هذه البلاصة، والتبوريده لتحت. يعني راه ما يحتاجوش انهم يديروا طبله ولا شي حاجة، ها هي المنصة جاهزة، ولا شي موسم ديال ستاتي ولا عبد العزيز ما عرفتش سميتو عبد العزيز الحوات ولا ما عرفت، يديروا شي موسم ديال التبوريده هنا ويديروا السهرة والفيجطه وكلشي. يعني البلاصة ما خداماش، ما خداماش. راه من العيب والعار اننا كنشوفوا مواضيع اللي كتهم المواطن المغربي وما كنطرقوش ليها وما كنخدموهاش وما كنعطيوهاش اهتمام. شنو المحل ديالكم نتوما كمسؤولين؟ الدفاع على مصلحة المواطن، فين هو هذا الدفاع؟ الدفاع على تراب ديال البلاد، فين هو الدفاع؟ كتخدموا بغريبكم، كتخدموا بلادكم، فين هي هذه الخدمة هذه؟ راه من العيب والعار، راه من العيب والعار انها ما تكونش محاسب. حنا في دولة القضاء، في دولة العدل، في دولة الشفافية والنزاهة، في دولة ربط المسؤولية بمحاسبه. تخيلوا معايا، تخيلوا معايا، تخيلوا معايا هذا المشكل هذا كنا كان في مدينة الرباط العاصمة، كاين هذا المشكل ديال مصب نهر ام الربيع، وهذا المشكل كاين، غادي يبقى هذا المشكل دابا. نحلف ليكم وانا صايم، اقسم بالله ما غيبقى هذا المشكل. علاش تما كيدوز الوزراء من فوق القنطرة وغادي يشوفوا المشكل ديال الواد، والواد موسخ، وغادي يلقاو حلول، وغادي يجلسوا يجتمعوا ويخرجوا ميزانية وغيوقفوا عليها ويخدموا. ولكن حنا هنايا مصب ام الربيع، نهر ام الربيع، الناموس، الباعوض، الواد الحار كيكم، ساكنة ديال مدينة ازمور من الدرجة الاخيرة، يعني ما عندهمش مشكل. هذا في المغرب المنسي، هذا الشيء واقع في المغرب العميق. شفتوا كاين الطبقية، كاين الاولوية. حنا ماشي في البرنامج الاول ديالهم، ماشي حنا في الرتبة الاولى ولا في الرتبة الثانية ولا الثالثة باش يخدموا لينا المصالح ديال نهر ام الربيع ويدافعوا عليه ويخدموه وينوضوا يشمروا على السواعد ديالهم ويشمروا على كتافهم ويسوسوا الغبرة ونوضوا ويخدموا. ولكن حنا هنايا كيعتبرونا اننا لا نساوي شيء، اننا حنا هنا في هذه المنطقة ديال مدينة ازمور وسيدي علي بن حمدوش والمناطق المجاورة، كاننا حنايا هنايا لا نساوي شيء، كاننا ونعاود نقولها حنا بحاله، حنا في مدينة ازمور بحاله عندنا بطاقة من غير البطاقة الوطنية، كاننا حنا ماشي مغاربة. حنا مغاربة، حنا كنموتوا على بلادنا، حنا كنموتوا على بلادنا، حنا مغاربة. وكنقولوا عاش الملك، الله الوطن الملك، هازين ال drapeau ديال البلاد، وعندنا غيره على بلادنا ارضنا، وديما كنقول عندنا غيره على بلادنا. نجي انا وندير فيديو وغادي نبدا نهضر ونقول وكذا وسميتو، ترى الغيرة صاحبي، ترى كتشوف بلادك ومدينتك غادا اللور. ونهر ام ربيع راه ولا بركة مائية، بركة ديال ضايه كبيرة، ضايه ديال الماء كبيرة. ترى الواد الحار، واش كتعرفوا ان في مدينة ازمور الناس اللي ما عارفينش باش نوصلوا لهم الخبار كيفاش كنعاوديو كيفاش كنعيشوا حنايا، هذاك الواد ما بقاش الماء ديالو كيتجدد. هاد نهر ام ربيع ما بقاش الماء ديالو كيتجدد، والواد الحار ديال المدينة كاملة، الواد الحار، الواد الخانز حاشاكم، وديال سيدي علي الواد الحار ديالهم كيكب في الواد ام ربيع والماء ما كيتجددش. يعني شنو غيولي؟ شنو غادي يكون؟ كيفاش غادي يولي؟ ضايه كبيرة ديال الواد الحار، ضايه كبيرة ديال الواد الحار. الحوت مات، الساكنة كتموت، الساكنة كتعاني، الواد الحار اللي الريحة خانزه كتطلع. واش هاد الشيء المسؤولين زعما ما سايقينش ليه الخبار؟ ما شافوش نفوق الاسماك، ما شافوش الرائحة الكريهة، ما شافوش ان الاجانب. اللي عندهم الرياض كيطلع على الواد كلهم سدوا باعوا ومشاو، ما عارفينش هذا الشيء، ما عارفينش ان الناس ما بقاش قادرة تحل الشراجم على الواد بالرائحه الكريهة، ما بقاوش قادرين على هذا الشيء، ما كيسيقوش الاخبار لهذا الشيء، ما كيشوفوش هذا الشيء. ولكن بحال حنايا كنقولوا حنا زعما ما كيعتبروناش اننا منتمين لهذه الارض الوطن، حنا كنقولوا مغاربة من طنجه للقويره، وكنقولوا الله الوطن الملك، هذه بلادنا. ولكن المسؤولين ما بغاوش يخدموا بلادنا، هذه ارضنا كبرنا فيها. هذا المصب راه ما كانش من الاتجاه، المصب راه كان من ذاك الاتجاه من لهي. وكنتي ما كتقدرش، الناس راه غيشاطروني الراي في التعاليق، راه كنتي ما كتقدرش انك تقطع لهاد الجهة هادي. حنا ولينا كنتساراو فيها، مول بيكالا هو دايز دايز كيتسارى هاد البلاصة هادي، كنتي الناس كتسارى، شوف الناس دايزه كتمشى كتمشى كيتساراو عادي. وكاين اللي كيجي كيتحسر، كيجي كيبكي على هاد البلاصة هادي، كيبكي كيقول لك يا ريت شوف البلاصة كي كانت. علاش كنطرحوا مجموعة من الاسئلة وكنتمناو نلقاو اجابه؟ علاش الماضي احسن من الحاضر؟ ازمور الماضي ديالو احسن من الحاضر ديالو. المستقبل الله اعلم، كنقول المستقبل غيكون اكفس، المستقبل غيكون اسوأ. حنا ال génération ديالي انا كنقول الماضي ديال ازمور حسن، فما بالك الناس اللي كبر مني. يعني نهار على نهار كنتحسروا، نهار على نهار كنبكيو، نهار على نهار. راه ما جيناش باش نشوهوا مدينتنا، جينا باش ندافعوا على المدينة. راه لا ناقة ولا جمال، راه انا جيت باش ندافع على مدينتي. كندير هاد الفيديوهات باش كنخلي لولدي فين يكبر، نخلي لولدي فين يعيش، نخلي لولدي فين غادي يخرج يلعب، يلقى شي بلايص اماكن. اودي خليها الله يدير لي فيها الخير. السلام عليكم.